شوربة الفطر اليابس والنشا والبهارات شوية وشوية زيت وجزر وماجي مشكل، فلفل حار، فلفل، ملح. الماجي المشكلة هاي كلش طيبة. هذا بحكم النشا يثخن، طعمه كلش طيب. ماجي الدجاج همين نضيفه عليه، كلش طيبة. قاعدة تغلي خلاص.